الله يدبر لكم في الغيب أمورا لو علمتموها لبكيتم فرحا فهونا على قلوبكم وأبشروا. اللهم طمأنينة ونورا يمكثان بقلوبنا، اللهم أزهر على ضفاف صدورنا كل خير، وارزقنا قلوبا تتجلى بخشيتك، ونعما تدوم بفضلك، وأرواحا تهوى طاعتك، ولسانا لا يمل عن ذكرك. اللهم أستودعك نفسي من ذل الحياة ومن ضجيج التفكير، اللهم عوضني عن كل شيء أحببته وطابت له نفسي فلم تكتبه لي، فذهب عني، صدقته فكذب، استأمنته فغدر. اللهم لا تشغلني ولا تعلقني بشيء لم تكتبه لي، وقدر لي كل سعادة لم أتوقعها. اللهم وإن ضلت نفسي طريقها فردها إليك ردا جميلا. أشوفكم على خير الحلقة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.